السلام عليكم شيرات ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نديرو مع بعض براوني بالشوكولا والبنان والكراميل. هاد البراوني اللي كنت درتو في عيد ميلادي، درت حاجة simple بسيطة، كما كنتم تشوفوا حاجة سهلة وبنينه وتوجد بالخف. نبدو على بركة الله في الوصفة تاع البراوني. شا عندي هنايا؟ عندي 200 غرام تاع شوكولا سوداء، عندي 150 غرام تاع الدهان، عندي 4 حبات تاع البيض la vanille، وعندي 50 غرام تاع الفرينة، عندي 100 غرام تاع كركاع، وعندي هنا تاني 150 غرام تاع السكر، وعندي 150 غرام تاع البنان. ذوبت هنا الشوكولا مع الدهان على حمام مائي، وعندي هنا البيض راح نضيف له السكر و la vanille، نخلطهم مع بعض. هنا بعد ما خلطتهم راح نزيد لهم الشوكولا اللي كنت ذوبتها مع الدهان. ونقعدو نخلطو. بعد ما نخلطهم نزيد لهم دروك الفرينة مع الكركاع. حنا كمية تاع الكركاع على حسب ما تبغوا نتوما. هي الوصفة normalement فيها 100 غرام، بصح نتوما على حسب ما تبغوا، ماشي شرط ديروا 100 غرام، يبقى دائما على حسب اختي، على حسب ذوقكم. تقدروا ديروا 50 غرام، يعني على حسب ما تبغوا نتوما. هنا نخلط الفرينة تاني مع الكركاع ونضيفهم للخليط. عفوا. نزيد نكمل هذيك الكمية اللي بقات لي ونخلط تاني. هنا كنت قطعت البنان، هنايا جاتني حبه ونص، 150 غرام جاتني حبه ونص، نضيفها مع التالي وتاني نقعد نخلط. voilà هنا جبت ال moule، انا درت شوية من البراوني ولصقت به ال papier cuisson باش ما يطليش، ونفرغ هذاك الخليط. alors هنا ندخلها يطيب على فرن مسخن من قبل. هنا يشيط البراوني، تعرفوا باللي نطيبوه من تحت، كي تشوفوه تشقق من فوق سيخرجوه. دائما البراوني ما يطيبش ناشف، يطيب شوية كشغل يجي معلق هكا من الداخل، يجي طري من الداخل. voilà هنا بعد ما طاب لي البراوني، هنا عندي نسلي كراميل، دوك نديره من الفوقه. تعرفوا بلي النسلي كراميل تمشي بزاف مع البنان والكركاع. هنا كنت نيطالي في النسلي كراميل. تنجموا ثاني تخدموه في الدار نسلي، كنت مديت لكم la recette تاعه من درت التيراميسو، وصفه تاعه سهلة بالبزاف وماشي زعما ما يشدش في الوقت يعني كي توجدوه. هنا ثاني عندي هذيك حبه تاع كركاع اللي كانوا بقاو لي، درتهم من فوق، هذيك اضافه تنجموا ما ديروهاش. ومن الفوق بديت نستف في البنان كما قلت لكم، ساهل وبالخف يوجد. انا كنت درته في عيد ميلادي، ما بغيتش ندير حاجة اللي تشدني، مع كنت شوية مشغول شوية لاهية، علاه درت حاجة غير خفيفة وبنينه في نفس الوقت. هنا بعد اللي وجدت وقطعت البنان وستفته، راح ندير هنا شوكولا جزيريه، راح نديرها ندوبها على حمام مائي وندير خطوط من الفوق. voilà هنا تاني راح نضيف لها نسلي كراميل، كنت تاني درتها في poche وبديت ندير خطوط. هذه هي، وراهي وجدت البراوني تاعي. كما شفتوا الشيرات، وصفه خفيفة ظريفة، تنجموا ديروها في اي وقت وتوجدوها بالخف. جربوها وخلوا لي تعليقاتكم الى سيتوها، وما تنسونيش ب j'aime و commentaire. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جداد ومع وصفات جداد. نقول لكم حبيباتي تهلاو في رواحكم ومع السلامة.